السلام عليكم. زي ما عودناكم بعد نزول أي لعبة جميلة ومعقدة لازم نشرح قصتها ونتناقش مع بعض في تفاصيلها الجميلة، وفي هذا الفيديو راح نغوص مع بعض في عالم Silent Hill 2 ريميك، واللي هي مش مجرد لعبة رعب عادية، على العكس تماما هي قصة نفسية عميقة مليانة رموز ودلالات مرتبطة بالمشاعر والذكريات المدفونة. وعشان نفهم شغلة عن القصة والشخصيات خليني أبدأ بشيء أساسي. سايلنت هيل مش مجرد بلدة غريبة، ولكنها عبارة عن مرآة بتعكس أعماق النفس البشرية، وكل واحد دخلها وشافها بطريقة مختلفة على حسب مشاكله النفسية. قبل ما نبدأ الحلقة لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات. ليتس جو. تنويه أصدقائي، أغلب الألعاب مليانة تفاصيل ورمزيات بتشير لقصة اللعبة، ولما أحكي لك القصة بالتفصيل مش معناته أعمل فيديو مدته 3 أيام عشان تقتنع إنه القصة تم شرحها بالكامل. أنا بحكي الحكي هذا لأنه في ناس تتحسس من كلمة بالتفصيل ويشوفوا الفيديو مدته من 15 ل 20 دقيقة مثلا، بدهم يكون المقطع أطول، وهيك بصراحة بصير ممل. بديش أطول عليكم، بس كان لازم أوضح هاي النقطة، وخير الكلام ما قل ودل. تبدأ اللعبة بعد وصول جيمس ساندرلاند لبلدة سايلنت هيل بسبب انه استلم رسالة من مرته ماري، واللي توفت قبل 3 سنوات بسبب مرض خطير ما له اي علاج. الرسالة بتحكي انه ماري بتستناه في مكانهم الخاص. هذا الاشي بيخلي جيمس يحتار لانه البلدة كانت كلها مكانهم الخاص، ورغم شكه انه هاي الرسالة مش من ماري الا انه قرر يروح يدور عليها بهالبلدة الكئيبة. بعد دخول جيمس طريق البلدة هناك بيقابل أول شخصية، وهي أنجيلا أوروسكو، بنت شابة وكان مبين عليها ملامح التوتر، وكانت هي كمان بتدور على أمها بالمقبرة. بعد ما قرر جيمس يكمل طريقه حذرته أنجيلا وحكت له إنه في شيء غلط بالبلدة وممكن يكون خطير جدا، بس جيمس ما بيهتم بالتحذير وحكى لها إنه مش فارق معه أي إشي شو ما كان نوع الخطر، لأنه هو كمان بدور على شخص مفقود. بعد هيك بتمنوا لبعضهم التوفيق في مسعاهم، وبكمل جيمس طريقه. بعد وصول جيمس لعمق البلدة بيكتشف انه البلدة مش زي ما كانت قبل كم سنة لما راحوا هناك في اجازة، بالاضافة بانه صار فيها ضباب غريب مغطى في كل مكان. البلدة شكلها صاير متعفن وفاضي من الناس نهائيا، واللي زاد الرعب عنده اكثر انه صار يطلع له مخلوقات غريبة على شكل بشر كانت تتمشى بالشوارع وكانت تهاجمه اول ما تشوفه. وخلال استكشاف جيمس للبلدة المهجورة بعثر على صندوق موسيقى مكسور وبيصلحه. هذا الصندوق برجع له ذكرياته بالوقت اللي هو وماري زاروا في حديقة روز واتر. بناء على هاي الذكريات بيعتقد جيمس انه الحديقة هي مكانهم الخاص، وبقرر انه يتوجه لهناك. بقرر جيمس انه يمر من مجمع سكني عشان يعثر على طريق ثانية. هناك بيصادف بنت صغيرة بتعيق طريقه، وبيقابل كمان شخص اسمه ايدي دومبروفسكي، شخص سمين وعصبي وكان مرتبك لانه شاف جثة. جيمس بنصحه انه يطلع من البلدة بسرعة لانها خطيرة. وبعد تقدم جيمس في البلدة وقبل ما يدخل على العالم الموازي بصير ملاحق من قبل شخصية غريبة على شكل هرم. وبعد دخوله لهذا العالم الغريب والمخيف وتجوله بداخله بعثر على أنجيلا، وكانت مكتئبة جدا ومرمية قدام مراية كبيرة وهي بتفكر بالانتحار، وكانت ماسكة في ايدها سكين. في هاللحظة صار جيمس يحاول يقنعها تبعد عن هاي الأفكار ويقولها انه في طريقة ثانية للحياة، حتى لو باعتقادها انهم هم الاثنين بيستحقوا الموت. خلال حديثهم أنجيلا بتسأله إذا عثر عن الشخص اللي بيبحث عنه أو لا. حكى لها انه لسه ما وجدها، وبورجيها صورة ماري وبحكي لها انها زوجته وانها ماتت قبل 3 سنوات، وبحكي لها انه هو مش مجنون ولكن بتوجب عليه انه يدور عليها. أنجيلا بتوقف بشكل مفاجئ وبتحكي له انها راح تكمل بحث عن امها، وبتطلب من جيمس انه ياخذ منها السكين لانها خايفة تعمل اشي خطير. بس لما يحاول ياخذها بتصير تهدده وهي خايفة، وبعدها بتحط السكين من ايدها وبتهرب من المكان وهي مذعورة. بعد خروج جيمس للشارع بيلتقي مع لورا مرة ثانية، وكانت تجلس على سور منزل وماسكة بإيدها ورقة. ولما سألها إيش بتقرأ حكت له ما إلك علاقة، وكان أسلوبها حاد معه، وقالت له إنه ما كان بحب ماري كثير وغادرت المكان. هذا الإشي خلاه يوقع في حيرة لأنه ما عرف مين هاي الفتاة ولا قدر ياخذ منها أي إجابات. على أي حال بكمل جيمس رحلته في البحث، ولما يوصل لحديقة روز ووتر بيلاقي شخصية جديدة اسمها ماريا، وهي مرة بتشبه مرته بشكل كبير، بس شخصيتها بتختلف عن شخصية ماري. بعد الحديث اللي دار بينهم ماريا بتعرض عليه انها تساعده بالبحث عن اماكن ممكن تكون مكانهم الخاص، وبعد مسيرهم بيلاقوا الطريق مسكر بسبب انهيارات في الشوارع، ولكن ماريا بتدله على طريق من داخل ملهى ليلي. جيمس بيسأل ماريا اذا هو مجنون لانه بفكر انه مرته المتوفية ممكن تكون بالمدينة، لكن ماريا بتعتبر هالشيء ايجابي وبتحكي له بدل ما تعتبره جنون اعتبره انه امل. وبعدها بتحاول تغريه انه يشرب الكحول معها ولكنه رفض طلبها، وبعدين توجهوا على بستان قريب على امل انهم يلاقوا
لقوا أي علامة تدل على ماري إنها موجودة، ولكنهم ما بعثروا على أي شيء. في المرحلة هاي جيمس بيبدأ يحس بالإحباط لأنه مش قادر يوصل لأي نتيجة، وبشك بحالته العقلية. ماري كان دورها تهديه وحكت له إنه يكمل البحث معها في أماكن ثانية. وخلال مسيرهم سمعوا صوت عالي جاي من مسرح محلي. قرر جيمس إنه يروح يشوف شو القصة، وماريا ظلت واقفة تستناه برا. وهو بتفقد في الصالة لمح ثقب في الحيط، ومن خلاله شاف البنت اللي اسمها لورا وإيدي جالسين على الكراسي. ولما دخل جيمس لقى إيدي داخل الصالة لحاله. لما سأله عن البنت حكى له إيدي إنه ما بيعرف عنها إلا إنه اسمها لورا. ولما كمل بحثه عنها داخل الصالة شافها ونادى عليها، ولكنها هربت منه وطلعت على الشارع. بعد خروج جيمس من السينما بشوف ماريا وبتحكي له إنه الفتاة توجهت على مستشفى بروك هيفن. جيمس كمل طريقه ورا لورا. بعد عدة متاهات وتعب عثر جيمس على لورا وصار يسألها إنه كيف بتعرف ماري. لورا حكت له إنها تعرفت عليها من السنة الماضية، لكن جيمس عصب عليها لأنه هالحكي متناقض جدا، وبسبب شعور لورا بالإهانة حاولت إنها تهرب، لكن جيمس كان ماسكها لأنه خايف على سلامتها. وبطريقة الاحتيال جرته لورا لداخل غرفة وحكت له إنه في رسالة من ماري. وبعد ما دخل جوا سكرت عليه الباب، وهناك نزل عليه وحش اسمه أبستراكت دادي. وبعد مواجهة عنيفة بتمكن منه جيمس، ولكن بظهر واحد ثاني وبسحبه من سقف الغرفة وبزته في مكان ثاني. بعد ما ينتهي جيمس من المستشفى بكمل ملاحقته للورا، ولكنه بفقد أثرها وبقرر إنه يرجع على حديقة روز ووتر. وهناك بقابل أنجيلا مرة ثانية، واللي كان مبين عليها إنها خلص فقدت الأمل بإنها تلاقي أمها، وقالت له إنه ما بدها تشوفها أصلا نهائيا. جيمس سألها إذا شافت بنت صغيرة، وفي اللحظة هاي أنجيلا بتتغلب عليها مشاعر الخوف وبتهرب من المكان بشكل مفاجئ وبتترك جيمس لحاله مرة ثانية. جيمس بعثر على دليل جديد بتعلق بالجمعية التاريخية، وبقرر إنه يغامر ويروح لهناك. ومن خلال هالجمعية بتم نقله لسجن تولوكا، وهناك بيقابل إيدي واللي صار أكثر تقلب في مزاجه، وواضح إنه صار يستمتع بالقتل. بعد الحديث اللي دار بينهم إيدي غادر المكان. جيمس كمل رحلته في البحث لغاية ما يوصل للمتاهات. داخل المتاهة جيمس بعثر على أنجيلا كانت متخبية، وحكت له يخبر أبوها إنها راح تكون بنت منيحة. وخلال هالأثناء بيكتشف جيمس إنه والد أنجيلا كان شخص عنيف ومدمن، وكان يعتدي عليها جسديا وجنسيا، وهذا الحكي كان بعلم وتواطؤ من أمها. وبشكل مفاجئ بظهر الوحش أبستراكت دادي، واللي بيكون هذا التمثيل الوحشي لوالد أنجيلا، واسمه يعني الأب المجرد. وبعد مواجهة عنيفة قدر جيمس إنه يقتله ويتخلص منه. أنجيلا ضربته بواسطة التلفاز عشان تتأكد إنه مات نهائيا. خلال المعمعة هاي جيمس حاول إنه يهدي أنجيلا، بس هي كانت عدائية جدا تجاهه، وحكت له إنه كل الرجال مثله وبدهم إشي واحد بس. جيمس صار يوضح لها إنه هو بالمدينة عشان يدور على مرته، لكن أنجيلا اتهمته إنه ما بده مرته تكون حواليه وإنه لقى حدا ثاني، لكن جيمس أنكر هالشي وهو معصب من كلامها. وبعد ما شافت ردة فعله غادرت المكان. جيمس بكمل طريقه بأعماق المتاهة، وبشكل مفاجئ بعثر على ماريا لسه عايشة، وكانت محبوسة بزنزان السجن. ولما سألها باستغراب إنه كيف بعدك عايشة وإنه تم طعنها في المستشفى، وصارت تقول له أنت عن شو بتحكي، وهذا الحكي كله ما صار، احنا انفصلنا عن بعض في قبو المستشفى. وحكت له عن ذكريات ماري وعن وقتهم مع بعض في فندق ليكفيو. بعدها جيمس وعدها إنه يحررها من الزنزانة. وبعد مجموعة من المتاهات والعقبات وصل للجهة الثانية من الزنزانة، ولكنه لقاها ميتة بشكل غامض، وجسمها مليان بمرض الآفات زي المرض اللي كانت مصابة فيه زوجته ماري. وبكل حزن ومأساة جديدة جيمس بكمل طريقه وبيقابل إيدي من جديد، ولكن هالمرة إيدي كان فاقد عقله بسبب كثرة تفكيره في التنمر والإساءة اللفظية اللي تعرض لهم طوال حياته. وصار يتهم جيمس إنه كان يسخر منه من وراء ظهره من أول لقاء بينهم، ورفع مسدسه بوجه جيمس، ولكن جيمس دافع عن نفسه ولكمه على وجهه. بعد سقوط إيدي على الأرض هرب لداخل غرفة اللحوم. جيمس لحقوا جوات الغرفة عشان يوقفوا عند حده، وهناك إيدي اعترف بكل فخر إنه شوه متنمر وقتل الكلب الخاص فيه قبل ما يوصل لمدينة سايلنت هيل. وبعد مواجهة طويلة بينهم جيمس خلص عليه وريحه من معاناته والاضطراب العقلي اللي هو بيعاني منه. بعد هيك جيمس بتوجه لفندق ليكفيو، وهناك بيقابل لورا وطلبت مساعدته عشان يلاقوا ماري. أعطته رسالة سرقتها من الممرضة راشيل اللي كانت بتعتني في ماري. الرسالة بتشرح كيف كانت ماري بدها تتبنى لورا وتحتفل بعيد ميلادها الثامن. لورا حكت إنها بلغت عمر 8 سنوات الأسبوع الماضي. هذا الإشي رجع أعطى جيمس أمل إنه ماري ممكن تكون لسه عايشة. بالإضافة إنها لورا حكت لجيمس إنه ماري تركت رسالة إله وكانت ناوية تخبيها بالبداية، بس قررت تحتفظ فيها حسب رغبة ماري. ولما أعطته الرسالة وفتحتها لقاها فاضي. لورا بتنصدم وبتقسم إنها ما بتعرف وين الرسالة، وبتغادر المكان عشان تروح تدور عليها.
عليها. خلال هاي الأثناء جيمس بصير يبحث في الفندق وبيكتشف إنه شريط ذكرياتهم اللي سجلوه في الفندق لما كانوا في إجازة محفوظ في قسم الموظفين بالطابق الأول. بعد ما ياخذ الشريط بروح على غرفتهم القديمة في الفندق وبشغل الشريط وبصير يتفرج على آخر لحظاتهم السعيدة مع بعض لغاية ما يظهر المشهد المأساوي اللي لحظتها خنق فيها جيمس ماري حتى الموت. بعدها جيمس بيجلس في صمت لأنه مدرك الحقيقة وبواجه ذنبه النفسي. بعد فترة بترجع لورا وبتلاقيه جالس وهو مكتئب. جيمس بقرر يحكي لها الحقيقة، وبعد ما سمعت لورا الحكي زعلت منه كثير لأنه قتل ماري وطلعت من الغرفة وهي مكسورة القلب والخاطر وتركته لحاله. الآن بتوجب على جيمس يروح للعالم الموازي للمرة الأخيرة، وهناك الفندق بيكون متهالك، وفي طريقه الراديو اللي معه ببعث له رسالة من ماري تحكي له إنه لازم يعثر عليها. خلال مسيره بلاقي أنجيلا واقفة على درج بيحترق في النار. في البداية بتتوهم إنه جيمس أمها، ولكنها بتستعيد وعيها وبتدرك إنه جيمس. وخلال حديثهم أنجيلا بتشكره لأنه أنقذها قبل هيك، وحكت له يا ريتك ما أنقذتني وتركتني أموت. طلبت منه يرجع لها السكين اللي أخذها منها قبل هيك، لكن جيمس رفض إنه يعطيها إياها. أنجيلا كملت طريقها وطلعت على الدرج وهو بيشتعل بالنيران. جيمس علق على إنه الغرفة حارة كثير كالجحيم. ردت عليه أنجيلا وحكت له حياتي دايما هيك. هسا جيمس وصل معها لآخر مرحلة من المساعدة وما كان قادر يعمل لها أكثر من هيك وتركها وغادر المكان. بتكملة جيمس لرحلته، بدخل من باب وهناك بلاقي ماريا عايشة ومربوطة بشكل معكوس، وهالمرة بكون الراسين الهرميات ماسكينها وبيعدموها أمام نظر جيمس، واللي بدوره بطلق صرخة حزن وغضب. في اللحظة هاي بدرك جيمس إنه الراسين الهرميين هذول انوجدوا لأنه هو كان بده يعاقب حاله، وحاليا هو مش بحاجة إلهم، وقرر إنه يتخلص منهم، وما كان قدامه طريقة إلا إنه يضعفهم بالأول عشان في النهاية ينتحروا من تلقاء نفسهم. بعد ما ينتهي من الرأسين الهرميات بتوجه جيمس لممر، وهناك بسمع محادثة سابقة بينه وبين زوجته ماري لما كانت لسه عايشة. وقتها جاب لها جيمس زهور ولكنها رفضتها وكانت معصبة عليه، وصرخت فيه وقالت له إنه ما بدها أي أزهار، وحكت له إنها بين المرض والأدوية صارت زي الوحش. بعد صعوده لسطح المبنى بلاقي ماري كانت تستناه هناك. بعد ما يشوفها بتوجه عليها بكل شغف وبحضنها، لكن بعد لحظات أدرك إنها مش ماري وإنه هاي ماريا، وكانت تحاول تقنعه إنه يتقبلها. جيمس تعاطف معها وحكى لها إنه ماري رحلت وما حدا ممكن يحل مكانها. ماريا حاولت تقنعه إنها ممكن تكون نسخة أفضل من ماري، لكن جيمس ظل ثابت على قناعته، وبالمقابل ماريا رفضت تتركه يروح وتحولت لوحش على شكل مشنقة. وهيك بتكون هاي الزعيم النهائي للعبة. بعد هزيمة ماريا رجع جيمس لسيارته واعترف انه مش قادر يسامح نفسه على اللي عمله، واعترف كمان انه ماري كانت بدها اياه يكمل حياته، بس هو مش قادر يلاقي القوة انه يمشي لقدام من غيرها. هون بدرك انه اصلا اجى على سايلنت هيل عشان ينتحر بالمكان اللي فيه ذكرياتهم. خلال هالاثناء بنظر للمقعد الخلفي وبلاقي جثة ماري مغطية بملاءة سرير. بشغل سيارته وبكمل سواقه باتجاه بحيرة تولوكا ومعه جثة زوجته عشان يكونوا مع بعض في الموت. بعدين بظهر مشهد الرسالة اللي اعطته اياها ماري، بتنزل ببطء لقاع البحيرة، وهيك بينتهي كل شيء. بعد هزيمة ماريا بتم منح جيمس فرصة لقاء مع ماري، وبصارحها انه كان مستاء منها كثير لانها كانت مريضة وغضبها كان مسيطر على حياته، لكن ماري بتنكر انه هذا السبب اللي خلاه يقتلها وبتعطيه اخر رسالة منها. بعدها جيمس بتعقب لورا وبسلمها رسالة ماري الاخيرة، وهي بتقرأها والدموع بتملأ عيونها، وبالنهاية جيمس ولورا بيغادروا سايلنت هيل مع بعض. بعد هزيمة ماريا بظهر مشهد جيمس مع ماريا واللي انوجدت من جديد بشكل غير مفهوم، وبتعطيه رسالة ماري. بعد هيك بيرجعوا على السيارة، وقبل ما يوصلوا على السيارة كانت ماريا تسعل، الأمر اللي بيعني إنها بتعاني من نفس المرض اللي بتعاني منه ماري. وقتها جيمس حكالها إنها تعمل إشي بخصوص سعالها. لما وصل جيمس لسطح الفندق شاف ماريا واقفة هناك، واعترف انه فاهم دورها بكل اشي، وحكى لها انه بيعرف طريقة يرجع فيها زوجته للحياة. ماريا تصرفت بوقاحة لما سمعت كلامه، وجيمس حكى لها انه لازم يقتلها عشان ينهي اي روابط عاطفية بينها وبينه. ماريا صارت غاضبة من تصرفه القاسي وتجاهله إلها، وتحولت للكائن البشع. وبعد هزيمة ماريا جمع جيمس الأغراض الخاصة بالطقوس اللي بده يعملها بالإضافة لجثة ماري، وتوجه بواسطة القارب لكنيسة إعادة الميلاد اللي موجودة على جزيرة في بحيرة تولوكا عشان يستخدم الآثار اللي جمعها ويستعين بملوك سايلنت هيل القديمة عشان يرجع ماري للحياة. هاي النهاية بتشبه نهاية فيلم، لكن قبل ما جيمس يسوق السيارة بجثة ماري باتجاه بحيرة تولوكا حس بنوع من الراحة لوجودها معه، وكل المشاعر اللي كان كابتها من بعد موت ماري طفت على السطح، والذنب اللي كان شايله خلاه ينهار بالكامل. جيمس طلع رسالة ماري ولكنه ما قدر يجبر نفسه على قراءتها، وحس انه مش قادر يواجه الحقيقة ولا يعيد اللحظات اللي كانت بينهم. بالنهاية قرر انه ينتحر ويغرق نفسه ويخلص من كل الوجع اللي كان عايشه.
هاي النهاية بأخذ جيمس مادة مهلوسة، الأمر اللي بخليه يشوف رؤية غريبة كأنه رجع بالزمن قبل مرض ماري. كانت الذكريات حية وكأنها واقع. شاف ماري وهي بصحتها وقوتها وقاعدة بتضحك وبتتحرك بحرية زي أيام زمان. المشهد كان مليان باللحظات الحلوة اللي عاشوها سوا قبل ما تتغير حياتهم بسبب مرضها. كأنه بيعيش حلم كان يتمنى لو يضل فيه، بعيدا عن كل الألم والذنب اللي صار جزء من حياته بعد مرضها. هاي النهاية بظهر مشهد غرفة المراقبة الموجودة في فندق ليك فيو. أثناء دخول جيمس عليها بيكتشف إنه في كلب قاعد ورا وحدة تحكم كبيرة، وكان الكلب هو اللي بيتحكم بكل الأحداث من أول اللعبة. جيمس انصدم من المنظر اللي شافه وحكى له باللهجة البولندية: يعني كل هذا كان شغلك؟ الكلب ما اهتم وصار يلعق في جيمس بكل براءة. بعد لحظات بلشت موسيقى سخيفة تشتغل مع شارة النهاية، والجو صار كوميدي بطريقة غريبة جدا. هاي النهاية جيمس بيستخدم جوهرة غريبة عشان يستدعي مركبة فضائية، وبشكل مفاجئ بتنزل مركبة فضائية معهم جيمس ساندرلاند الأصلي، وبيقابل جيمس وبحكي له إنه هو مستنسخ وإنه كان مفترض إنهم يكونوا مع بعض من البداية. بس بدل ما يوضح الأمور، الكائن الفضائي بخطف جيمس وبترك جيمس الأصلي لحاله، وبظل يتجول في شوارع سايلنت هيل وهو بدور على ماري. مش فاهم ليش الكائنات الفضائية أخذت النسخة الثانية وتركت النسخة هاي تتجول في المدينة. ولغاية هون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. شاركونا تعليقاتكم عن القصة، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد إن شاء الله. شكرا للمتابعة ونلتقي في فيديو جديد بإذن الله.